انتخبت ولا معارض ولا مقاطع؟ لا انتخبنا طبعا، لازم ننتخب. طيب كويس. وناوي تنتخب في الإعادة ولا برضه هتقاطع؟ أنا في نغمة كده اليومين دول، أصل إيه، لأ إحنا مش هنروح في الإعادة. ليه مش ليه فاهم ليه. المقاطعة؟ أنا مش عارف يعني. أنا شخصيا مش المفروض ما عارف. نقاطعش، بالعكس، ده احنا نسبة التصويت امم. حوالي 51% من إجمالي الحق الناخبين، ف امم. 51% دي نسبة ضعيفة. اه. المفروض يبقى النسبة تكتر عن كده، لأن كل مصري لازم يروح يأدي يعني دي رسالة وأمانة أمام ربنا سبحانه وتعالى، فلازم امم. تروح تحط صوتك يعني. امم. طبعا انا عارف مرشحك مين، فمش مش ناوي احرجك على الهوا يعني ليه؟ ما الدكتور محمد مرسي ده أنا هو أفتخر هو المرشح الدكتور محمد مرسي. إن جيت الحق في الإعادة كلنا الدكتور محمد مرسي. إن شاء الله بإذن الله لازم لازم نقف أمام إعادة إنتاج النظام السابق. ده صحيح. انا ده معاك أكيد. في دي يعني. انا يمكن في أكيد. المرحله الاولى ما اديتش الدكتور محمد مرسي، لكن مم. يعني انا مع الدكتور محمد مرسي قلبا وقالبا في الاعاده أنت يعني عارف أقول لك على حاجة؟ يعني المفروض شركاء الميدان واللي كانوا في ثورة 25 يناير كان من كل الطوائف اللي موجودة، رغم انتماءاتهم المختلفة، مهم. لكن كانوا يعني مجتمعين حول هدف واحد، هو إسقاط النظام. مهم. فلو كان أستاذ حمدين صباحي هو اللي عاد، أكيد كان الإخوان المسلمين أو حزب الحرية والعدالة كانوا ساندوا أستاذ حمدين. مهم. لو الدكتور عبد المنعم كان أكيد حزب الحرية والعدالة هيساند الدكتور عبد المنعم الفتوح. ده صحيح. يعني بطبيعة الحال. ده صحيح. فالنهارده يعني لازم كلنا نتحد. الخلاف بيننا وبين بعض يمكن خلاف سياسي، بأيهما أفضل، الاتجاه ده أفضل، الاتجاه ده أفضل. مهم. لكن أما الاختلاف ما بين القوى الثورية والنظام السابق اختلاف جنائي، في دم وفي شهداء وفي مهم. أرواح شهداء. ده صحيح. نعم. كابتن هادي خشبة هيبقى رئيس المجلس القومي للرياضة القادم، ولا يفضل النادي الأهلي؟ والله أنا ما اتعرضش عليا الموضوع ده. مهم. تمام. و يعني اللي فيه مصلحة لكرة القدم ومصلحة للرياضة الواحد هيفكر فيه يعني. دبلوماسية هذه خشبة المعتادة اللي أنا عارفها. بس حبيت أنقل لك السؤال برضه لأنه جاي على الفيسبوك. كابتن هادي خشبة، أشكرك شكرا جزيلا الله يبارك وبالتوفيق إن فيك. شاء الله، الله يكرمك يا باشمهندس. ونتقابل إن شاء الله بعد الانتخابات، ونهني بعض بنجاح الثورة. إن شاء